Hi guys، في فيديو اليوم أنا وبنت خالتي حنين راح نسوي بيت، نفس البيت طبعا. راح نسوي زينة رمضان وانتو قيموا بالتعليقات، لا تنسون اللايك والاشتراك وتفعيل الجرس. وقبل ما نبدأ اريد اقول لكم شغلة، للأسف راح بعد ما راح تصور ويا فيديوهات للأسف. فيلا نبدأ guys. اختارينا هذا البيت، هذا بيت حنين وهذا بيتي، فراح نبدأ نزين. يلا، تقول لي صبغت البيت اصفر، اقول لها راح اني هم راح اصبغه، اني هم راح اصبغه. خليني اصبغ، راح اسوي اصفر فاتح. ايه هيك نبلط لونه. ايه يلا هسه راح نبدي نزين، راح اقول لها بتزيني، بدي زين. هاي بدت، فيلا انا همينة راح ابدي ازين البيت. اول شي اريد فوانيس من هنا، اخذ هذا الفانوس هنا، ما صار عدل. واريد احط من هاي حتى تصير حلوة عدلة. لا اريدها عدلة. ما تجي عدلة، شنو السالفة؟ شليحة احطها وارجع لكم. guys صار لي ساعة احاول بيها فغيرت رأيي، راح احط هاي بس راح اغير لونها اللي هي من هنا بس، اسويها اصفر بس تطوخ بها. اي هيك اريده. فهنا راح احط هذا الهلال. طبعا هي هنا كده قاعدة تزين، فراح افتح البيت من جوا. هسه بعد راح ازين. فيلا اريد هنا أنا احط شفت شي، هذا قمر يعني هلال. فيلا اريد احط من هنا شمعة، احس من هنا لا هيك مدني، هيك احلى. واريد احط مكان، اي هنا راح احط، اي راح احط هالمرة نجمة، هاي الصفرة. اوكي من هنا اريد احط هاي، وينها هاي؟ لان كلش حلوة. وهنا أنا اريد احط هاي، لا هاي النجمة احلى، لا قلب بس احط لونه بالاصفر. وهشنو واتس ما اعرف شنو هاي. اريد هنا انا احط لي فانوس، وانتو قيمونا الصراحة، يعني قيمونا الصراحة ومن احلى. اذا انا اختارتوني انا ما حزعل، يعني هي ما راح تزعل. اذا هي اختارتوها قصدي هي ما انا ما راح ازعل هيك يعني. يلا هسه اروح ازين من راح قاعد هيك. إيه. احط فانوس، وهنا أنا كلها اريد. بعد احط، ما ادري، بس المهم اريد احط، ما قاعد يصير. يعني شنو؟ بقى هيك الغرفة فارغة. هاي شكلها ما حلو، شكلي راح استخدم مرة هاي، اجيب تليفون هو استخدم انه هاي. خلي اشوف هذا تشوفني. هذا اللي ما حلو اساسا، يعني هنا راح اشيل عيد فوق بس ازين شوية الغرفة. اريد احط ابيض والثاني هم ابيض، بس لا اغير لون. اي هيك، شوف حتى بلون ملابسي. يلا يمكن بس هذني، خل اجرب احط، ما يصير. بس والله حلو البيت، بس لو مزينة غرفة بعد احسن. صح لازم اغفلهن. هسه اروح، شكلي حاجة مرة هاوي حتى بس ازين بيه، لانه يعني شوية. هسه راح اجيبه. guys طلع تليفونها منطفي، يلا عادي. هسه أنا خلصت تزييني، هسه لازم اروح اقولها أنا خلصت. راح ادق عليها واقولها خلصت. كذا خلصت. قلت طبعا خلصت. هذه شوية أشياء منها تقريبا نفس تزييني تقريبا. أنا بعدني ايش. المهم خلي اروح شوي بعد، بس والله حبيت، صح نسيت الزول شنو هو؟ خعار منو سمح لك الطبين. تقدر تصيرين بنتي كبيرة please؟ لا قاعدة أصور. أعطيها بانت دول أخضر. راح أعطيها بتحق أقولها إيه. اي هذول الشقتين ملتمات يمي. هاي منو سمح لي؟ تروحي بوند عادي، بكون امك انا كمان اصور فيديو بدون على بنت. شنو هاي؟ بدور على بنت؟ لا لا انقلعي. تقول لي كم عندك متابع؟ أنا عندي ما أريد أحد يتدخل بيه. ما أحب، بس أنا يعني مو شريرة، بس يعني ما أحب أحد يتدخل بيه. هسه لازم انتظر حاليا. خليني اشيل النجمة، ما حلوة. بس اروح فوق احط لي فد شي. هيجي. اجيت حتى بنفسي. تقول لي إيه؟ فاجت اللحظة الحاسمة، لازم اروح اشوفكم اياها، بس اقفوا هسه. مرحب يا هلال، أهلا أهلا كيف الحال؟ مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا كيف الحال؟ قد غبت وإليك اشتقنا، وانتهى بعدك صار وصال، نعطي صبرا نأخذ أجرا، والله يرانا ويسمعنا، نغفر زلا نوصل أهلا، لأن رمضان يجمعنا، لأن رمضان يجمعنا، لأن رمضان يجمعنا. رمضان غياب للجنة فتحت أبواب، بهجة قلبي صفا روحي، رحمة ربي بدون حساب، أقبل قمرك بعد غياب، للجنة فتحت أبواب، بهجة قلبي صفا روحي، رحمة ربي بدون حساب. مرحب مرحب يا رمضان، بقدومك تحلو الأيام، ويطيب لنا فيه القرب بوصل الأهل والأحباب. مرحب مرحب يا رمضان، بقدومك تحلو الأيام، ويطيب لنا فيه القرب بوصل الأهل والأحباب. أقبل قمرك بعد غياب، للجنة فتحت أبواب، بهجة قلبي صفا روحي، رحمة ربي فتحت أبواب، بهجة قلبي صفا روحي، رحمة ربي بدون حساب. مرحب مرحب يا رمضان، بقدومك تحلو الأيام، ويطيب لنا فيه القرب بوصل الأهل والأحباب. مرحب. لهنا وصلت لنهاية الفيديو، لا تنسون لايك واشتراك وتفعيل الجرس حتى يوصلكم كل شي جديد، وبس باي.